السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله هذا الفيديو يصيبكم بخير ويصيبكم باحسن الاحوال. كما يبان في الفيديو خياتي، اليوم ان شاء الله نحضروا كيف كيف تحلية الشوكولا. يعني هاد التحلية بزاف بنينه، من احسن يعني التحليات اللي حضرتهم وابن. قبل ما نبداو الفيديو تاع نهار اليوم، نصلوا كالعادة ونسلموا على حبيبنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام، ونقولوا بسم الله. عندي المقادير، عندي 200 غرام تاع الشوكولا، chocolat noir. من بعد نقول لكم علاش لازم chocolat noir. عندي 200 غرام تاع كريمة سائله، chocolat noir كما يتبان لكم. نقطعها petits dés باش تذوب لي بالخف، نديرها micro-ondes ولا في حمام مائي تذوب. عندي الكريمة قلت لكم 200 غرام، نديها يعني فوق النار على النار قليله، نخليها تسخن. شوفوا خياتي، نتوما خدموا قبل هذيك الشوكولا مع الكريمة ومن بعد روحوا خدموا البيض. انا بنتي في المونتاج خلطت لي تصاور، راكم تعرفوا بنات صغار، mais الحمد لله دوك راني تعلمت نمونطي وحدي، نعود نمونطي وحدي. المهم خياتي، نولوا الوصفة تاعنا. هنا عندي عفوا عندي ماشي عندي 7 حبات بيض، نفصل الصفار على البياض، ولازم ال récipient تاعكم ما يكون فيه حتى قطرة ما باش نطلعوا هاد la mousse. هذاك البياض ندير قرصة تاع الملح صغيرة، من بعد نبدا نطلع في البيض ديالي. يعني من بعد ندير له كي يبدا يطلع لي ندير له 2 ملاعق كبار تاع السكر، يعني السكر حبيبات، ونقعد نطلع حتى تولي لي هكذا كي الموغانغ ولا تولي كي la mousse. هنا نروحوا لهذيك الكريمة تاعنا مع الشوكولا، يعني نخلطهم كيف كيف. انا حسيت يعني جاني هذا ال bol جاني شوية صغير، عاودت رجعتها للكاسرونه، من بعد عاودت درتها في ال récipient او في saladier. علاش؟ لانه راح نخلط ال mélange هذاك تاع هاد الشوكولا مع بياض البيض. شوفوا خياتي، نقول لكم علاش لازم chocolat noir. يعني chocolat noir فيها نسبه تاع الكاكاو يعني كبيرة، وهذاك الكاكاو راح ينحي لنا هذيك الريحة تاع البيض. ما ديروش الشوكولا بالحليب ياك خياتي، لازم يعني في هاد la mousse، يعني mousse chocolat او تحلية الشوكولا، لازم chocolat noir. وشوفوا الحلاوة راح تجي يعني بزاف هايلة. هادوك 2 ملاعق كبار اللي درناهم يعني راح يكفيو. هذه هي يعني الذوق تاعها راح يجي بزاف هايل، ما تجيش عفوا حلوة بزاف يعني، وما تجيش، تجي يعني هايلة. المهم نخلط هذاك يعني البياض، نقعد نضيفو للشوكولا تاعنا، يعني نضيفو غير بشوية هكذا، ونخدم مع الاول نخدم يعني بال fouet باش تخلط لي مليح. ومن بعد نجيب spatule ولا ماغيس هكذا ونبدا ندخل في هذاك البياض، يعني ندخلو كيما راك تشوفوا غير بالعقل. يعني الفيديو راه يجري، انا راني نخدم غير بالعقل، يعني من التحت للفوق نخلط باش ما نحبطش يعني la mousse تاعنا. يعني التحلية بزاف سهلة، كنت تشوفوا ما فيهاش تغنجيق بزاف، 5 دقائق وانتوما حضرتوها. هذا ما كان، يعني ما تعيي ما والو، يعني تحضروها يعني صلاة الخميس، وجدوها عفوا لوليداتكم. صدقولي فيها واحد البنة يعني روعة روعة، بزاف بزاف بنينة. ان شاء الله تحضروها وتفرحوا وليداتكم، راهم في عطلة، وان شاء الله راح نزيد نجيب لكم وصفات اللي تفرحوا وليداتكم بهم، يعني وصفات بزاف اقتصاديين تقدروا تحضروهم غير في الدار، ما تشروهمش من برا، يعني بزاف بزاف هايلين خياتي. ان شاء الله استناو الفيديوهات الجاية، ان شاء الله راح نشارككم ان شاء الله في بزاف حوايج. نقول لكم خواتاتي، ادعوا لي ربي يشافيني ان شاء الله، راني شوية مريضه، ان شاء الله ربي يشافيني ويشافي كامل المرضى. هذه هي التحلية تاعنا اليوم خياتي. شوفوا هنا راهي liquide، من بعد تحطوها في الثلاجة تبرد، ولا même تخلوها غير فوق potager، لانه راهو شوية البرد، بزاف البرد ماشي شوية، يعني واحد 3 سوايع على الاقل، 3 سوايع خلوها حتى تشد روحها، يعني كيما ال flan ياك خواتاتي. من بعد لانه راهي شوية دافيه. المهم هنا زينوها باي حاجة مكسرات. انا عفوا كنت زينتها بشوية تاع ال feuilletine كانت عندي، نتوما زينوها بالشي اللي عندكم، تقدروا même تخلوها هكذاك. يعني روعه روعه التحلية هذه، جربوها خياتي ما كنتش رايحين تندموا. ونقول خياتي ما تنساونيش، الله يجازيكم هذاك ال j'aime بزاف راهو ناقص، ولا غير قناتي يعني مانيش نشكر روحي، يعني تستاهل منكم الدعم surtout الاشتراك. نقول لكم مع السلامة في وصفه واحدة اخرى ان شاء الله. السلام عليكم.